يا بابا وين الزومبي؟ لك هلا هون كان في زومبي على الباب. اي زومبي؟ انت كنت شو عم تحلم؟ يا بابا كان في زومبي هلا على الباب. لا لا، ما صار هذا الشيء، اكيد هذا حلم. لا انا ما عم بحلم. لا ايه هذا حلم يا ابني. لا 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 ابدا انا ما عم بحلم. هلا هلا كان في زومبي هون برا. لك يا ابني هذا حلم. وكانت الدنيا كمان ليل وعم تمطر وكان في كتير رعد. وين راح كل شي؟ يا ابني هذا حلم اكيد. عن جد يا بابا؟ ايه ايه. طيب بابا معلش روح العب مع رفقاتي هون بالحارة. ايه ايه يلا روح اطلع. يلا انا راح اروح. انت الراي روح لي بالحصانات. انت بدك تروح على الشغل عندك بالمزرعة. ايه ايه. ليك هنيك المزرعة بدك تروح فيها بالحصان. ايه يلا انا رايح العب مع رفقاتي. دقيقة يا جماعة، شو رأيكم بدال ابوي ما هون خليني اروح بالحصان رحلة وشوف شو في بالكهف، لانه نحن رحنا على الكهف ولقينا بوابة النزر ومدري شو. خليني اروح اشوف بركي بلاقي يعني اشياء، لانه عجبتني هاي الشغلة انه نروح لهنيك. خليني اروح العب هنيك يا جماعة، يكون في شي هون. اكيد حدا عامل هاي البوابة هون، يعني مستحيل هاي ترسبن هون لحالها. يا الله بس ابوي لا يقتلني. يا الله انا ضعت بالغابة، خليني ارجع على البيت احسن لي لانه هوني ضعت. شو هاد؟ زومبي زومبي، لا. تتبع القصة في الحلقة القادمة.